مساء الخير، ازيكم يا دكاترة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله هنبدأ محاضرة جديدة في التسمية وفي الالكينز وفي السينسز بتاع الالكين. برضه حابة اوضح حاجة ان مثلا محاضرات الاورجانيك بتحتاج فهم اكتر. فانت وليكن بعد ما تخلص المحاضرة انت بتعمل تلخيص زي ده مثلا، فبحيث انت بتخلص المحاضرة كلها في 4-5 صفحات، بتخلص فيها التفاعلات، بتخلص فيها مثلا وليكن ايباك نيم، بتقعد تجرب كل شويه، تقعد تجرب في التسميات بتاعتك. فمش معنى مثلا وليكن ان مثلا المصدر اتغير او كده يبقى هو خلاص، لا يبقى انا كده مش فاهم. لا، اصل الاورجانيك اصلا هي عباره عن فهم. فانت مجرد ما انت فهمت المحاضره يعني الاسئله اللي هتجيلك فيها تبقى مثلا هيجي يقول لك التسميه تبقى ازاي، مش عارفه ايه، وانا اوضح لكم الاسئله هتيجي ازاي وانا قاعده بتكلم. بس الفكرة انا بس حبيت اوضح للناس اللي بتقول ايه اصل المحاضرة لما بتتغير انا كده ما بفهمش. لا، انت كده يبقى انت ما فهمتش اصلا، لان معنى كده ان المحاضرة تتغير انت ما فهمتش، يبقى انت في مشكلة، في خلل عندك في البوينت نفسها، يعني في طريقة الفهم عندك للكيمياء. لان الكيمياء العضويه مثلا انا كنت مجرد كنت اجي مثلا في الامتحان او كده، كنت بمجرد بس ان افتح الكشكول اقعد بس ابص على الرياكشنز او التفاعلات بتاعتي وخلاص كده سبتت عندي. بس عشان بس ما اطولش عليكم بالكلام، ان شاء الله هنبدا محاضره جديده دلوقتي. اول حاجه بقى نبدا نتكلم على الكلاسيفيكيشن بتاعه الاورجانيك كومباوند. هو قال ايه بقى تصنيف المركبات العضويه؟ قال لي نوعين، يا اليفاتيك يا اروماتيك، يعني لا اليفاتيه او اروماتيه. طب انا بقى يا دكتور عارف ازاي الفرق بين الاليفاتيك والاروماتيك؟ قال لي الاليفاتيك بتبقى عباره عن كربون وهيدروجين، تمام. طب الاروماتيك بتبقى عباره عن سايكليك وكونجوجيتد سيستم. ازاي بقى؟ هقول لك حاجه بسيطه خالص هتفرق لك بين الاليفاتيك والاروماتيك. هما الاثنين يعتبر نفس الحاجه، بس الفرق الوحيد ان المركبات الاروماتيه بتبقى كونجوجيتد ازاي؟ بتبقى عارف زي حاله البنزين كده بالظبط. هتبص هتلاقي حاله البنزين في عباره عن رابطه سنجل بوند دبل بوند، سنجل بوند دبل بوند، سنجل بوند كده، يعني بيبقى عندك تلات رابط دبل بوند. فعشان خاطر في عندك في حالة البنزين فيها سنجل دبل سنجل دبل الكلام ده، فبقول عليها كونجوجيشن عشان خاطر في دبل بوند. طب انا عندي في الاليفاتيك، الاليفاتيك ما فيهاش فيها اي كونجوجيشن، هي عباره عن يا اما شكل حلقه بس ما فيهاش اي رابط دبل بوند دبل او تريبل، لا اما عندي عامله زي ايه، لا اما عندي عامله زي التشينز مثلا، تشين مثلا زي الميثان زي الايثان زي البروبان زي الحلقات دي، فبقول عليها حلقات اليفاتيه او اليفاتيك هيدروكربون. يبقى الفرق بين الاليفاتيك والاروماتيك هيدروكربون هو ان الاروماتيك كونجوجيتد ايه، كونجوجيتد عشان خاطر عندي زي البنزين في سنجل دبل، فهي بتبقى عامله زي شبه السايكل، تمام، يعني حلقيه وفي نفس الوقت هي ايه فيها كونجوجيشن. اما عندي الاليفاتيك ممكن ما يكونش فيها حلقه اصلا زي الايثان والميثان والبروبان، ممكن يكون فيها حلقه بس ما فيهاش فيها اي كونجوجيشن، تمام. ده اول نقطه. طب قال لي بقى ايه؟ قال لي تقسيم المركبات الاليفاتيه او الاليفاتيك هيدروكربون قسمها لي لجزئين. قال لي اما saturated يا اما unsaturated، تمام. طب قال لي بقى ازاي saturated؟ قال لي saturated يعني مشبعه. قال لي زي مين؟ قال لي زي الالكين. طب انا عندي في saturated وفي unsaturated، دي اول تقسيمه عندي. طب الانساتوريتد يعني غير مشبعه زي ايه؟ قال لي زي الالكين والالكاين. طب احنا اخدناها المره اللي فاتت، الالكين عندي مثلا زي الايثين والميثين والحاجات دي كلها، اما عندي الالكين زي الايثاين والبروباين والحاجات دي اللي بيكون فيها دبل بوند. طب عندي ده الالكين. طب انا عندي الالكاين عامل زي ايه؟ اللي فيها تريبل بوند، تمام. يبقى عندي ده ايثين والتاني هيبقى عندي ايثاين. طب قال لي بقى في تقسيمه تانية للمركبات الاليفاتيه، قال لي على حسب شكل الكربونه نفسها. ازاي؟ يعني انا بشوف هي شكل الكربونه او شكل قدامي شكله ايه، هل هو شكل حلقه مفتوحه ولا هل هو شكل حلقه مغلقه. فبقول عليها لو شكل حلقه مفتوحه زي عندي مثلا الشكل فوق بتاع اللي هو CH3 بتاع الايثان، فبقول عليها اوبن تشين، لان حلقه مفتوحه انا قادره اشوف عندي ذرات الهيدروجين وذرات الكربون الموجوده عندي. اما عندي نوع تاني هو الكلوزد تشين، بقول عليها سايكليك. طب ايه كلوزد تشين؟ هشوفها دلوقتي. هقول مثلا سايكلو هكسين سايكلو بروبين، فبقول عليها كلوزد تشين عشان خاطر هي موجوده عندي في حلقه.
يبقى انا عندي، طب هل هي عليها conjugated او عليها اي conjugation فيها دبل بوند او تريبل بوند جوه الحلقه نفسها؟ لا طبعا، لان هي لو فيها الحاجات دي بقول عليها ايه؟ بقول عليها aromatic. يبقى اول جزء عندي الاليفاتيك عندي جزئين saturated و unsaturated، وعندي الجزء التاني التقسيمه التانية يا open chain يا closed chain. طب قال لي بقى اول جزء عندي هبدا بيه هو الساتوريتد اليفاتيك هيدروكربون. طب احنا لسه قايلين دلوقتي الساتوريتد كان من ضمنهم مين؟ قلت لك رابط المشبع يبقى زي الالكين، عندي زي الايثين وزي الميثين وزي البروبين وزي الحاجات دي كلها. فهنا برضو قال لي ايه بقى؟ قال لي مثال على كده عندك، وليكن احنا طبعا واحنا بنعد هناخد دلوقتي احنا بنعد عدد ذرات الكربون اللي عندي، وبناء على عدد ذرات الكربون اللي عندي هبدا اسمي المركب بتاعي. يعني ايه؟ يعني انت عندك وليكن انت عندك في المثال تحت بتاع البيوتين عندك ادي كربون، ادي التانية، ادي التالتة، ادي الرابعة، عندك 4 ذرات كربون. فاربع ذرات كربون، فانت هتاخد دلوقتي في التسمية يبقى ده اسمها بيوتين. تمام، بيوتين. طب انا عندي الالكين يا اما عندي ستريت تشين يا اما برانش، يا اما عندي متفرع هناخد دلوقتي التفرعات، يا اما عندي على استقامة واحدة. تمام، ده اول جزء. طب ايه بقى الفورمولا او الشكل بتاعي؟ زي ما احنا اخدناها في الثانويه، قلت لك شكل الالكين او الصيغه الجزيئيه عندك للالكين هتبقى CnH2n زائد 2. تمام، CnH2n بلس 2. يبقى ده عباره عن الشكل او الصيغه الجزيئيه عندي للالكين. يبقى الصيغه الجزيئيه عندي الالكين دي مهم. طب انا عندي سايكلو الكين زي قلت لك السايكلو هكسين وسايكلو بروبين والحاجات دي. انت لما تيجي بعد ما ترسم مركب في الحلقة بتاعتك هتعد عدد ذرات الكربون وعدد ذرات الهيدروجين الموجودة فيه، هتبص هتلاقي ايه بقى؟ هتبص هتلاقيه منطبق عليه القانون ده، الصيغة الجزئية دي اللي هي ايه؟ هتبقى CnH2n بس. تمام تمام. طب انا عندي، يبقى انا قلت لك اول مثال عندك هنا برضو نفس الكلام. هنا بيقول لي ايه بقى؟ بيقول لي انت عندك مثلا الحلقه اللي تحت اللي هو البيوتين ده، بصيت لقيت 4 ذرات كربون. طب اللي جنبه بقى لقيت عندي CH3 CH وتحت CH في CH3. بص خدها قاعدة كده، اي مركب فيه CH تبدأ تشك فيه. لو لقيت عندك اللي ناحية اليمين نفس ناحية الشمال وانت عندك في النص CH، قول عليها على طول يعني من غير تفكير ايزو. تمام، يبقى هناخدها قاعدة كده. امتى اقول على المركب ايزو؟ لو انا عندي CH في النص وبصيت لقيت الناحية اليمين، احط نفس المكان اللي في النص كده، هبص الاقي الناحية اليمين نفس الناحية الشمال، فبقول عليها ايه بقى؟ بقول عليها ايزو. تمام. طب انا بقى عندي ايه بقى؟ لو عديت المركب اللي عندي ده هبص هلاقي عندي ادي كربونة، ادي التانية، ادي التالتة، ادي 4. عندي 4 ذرات كربون CH3 CH3 وعندي مع CH مرتبط بها CH3، فبقول عليها ايه بقى؟ بقول عليها بيوتين. يبقى بقول عليها ايزو عشان خاطر هي سيمتريك الناحيه دي زي الناحيه دي، وبيوتين عشان خاطر 4 ذرات كربون. طب انا عندي برضو بعدها البنتين، قال لي رسمها لي 5 ذرات كربون و5 ذرات كربون مش مشترك معاهم اي حاجه. بعد كده جالي على الايزو بنتين، رسم لي بقى CH3 معاها CH، وبصيت لقيت الناحيه دي نفس الناحيه دي. يبقى اول ما تلاقي عندك حلقه CH تبدا تشك فيها. يبقى اول ما تشوف CH هتبص هتلاقي ايه بقى المتصل بالCH؟ هتبص هتلاقي الناحيه دي زي الناحيه دي، فبقول على ايزو بنتين. طب ليه سميتها بنتين؟ عشان انت لو عديت عندك عدد ذرات الكربون الموجودين عندك في المركب هتبص تلاقي 1 2 3 4 5، فعلى طول بنتين على طول. تمام. طب ندخل على اللي بعدها على النيو بنتين. ليه بقى سميتها نيو بنتين؟ اول ما تلاقي برضو عندك ادي كربونة من غير اتش، معنى كده خلاص انا بصيت لقيت عندي الكربونة متصل بيها 4 جروبس، والاربعة جروبس زي بعض. تمام، CH3 و CH3 و CH3 و CH3. تمام. طب انا بقى يبقى انا كده ايه؟ يبقى انا كده هم منطبقين على بعض، يبقى بقول عليها ايزو. تمام، ده اول نقطة. طب تاني نقطة بقى يا دكتور انا سميتها بنتين ليه؟ عشان انت عندك كربونة متصل بها 4 ميثايل، يبقى ادي 1 2 3 4 5، عندك 5 كربونات عندك في المركب، هتبقى ايه؟ هتبقى بنتين. يبقى سميتها نيو عشان خاطر انا عندي اللي فوق زي اللي تحت واليمين زي الشمال كلهم زي بعض، فبقول عنها نيو. وعندي بنتين يعني ايه؟ يعني 5 ذرات كربون. بعد كده بندخل على جزء مهم وهو النومنكلتشر بتاعة الالكين. يعني ايه بقى التسمية بتاعة الالكين بتاعي؟ اول حاجة انت بتعد عندك عدد ذرات الكربون، فانا مثلا لو عندي المركب بتاعي فيه ذرة كربون واحدة بقول عليها ايه؟ مس. طب تاني حاجة لو فيه 2 كربون بقول عليها اس. طب لو انا عندي بعد كده 3 يبقى عندي بروب، يبقى بعد كده 4 يبقى ايه؟ يبقى هبت.
بعد كده 5 سوري بيوت، بعد كده 5 هيبقى بنت، 6 هتبقى ايه، 6 هتبقى هكس، وبعد كده 7 هتبقى هبت، و8 أكت، وبعد كده 9 هتبقى نون، و10 هتبقى دك. يبقى أنا عندي 1 مس اس بروب بيوت، يبقى احنا بنحفظها كده يعني من أيام اللي هو الثانوية. فأنت عندك كل كربونة هتعبر عندك عن ايه، عن صيغة معينة أو عن روت معينة. انت لما هتكتب المركب بتاعك هتكتب المركب بالروت دي. تمام. ناخد على كده مثال. قال لي اول مثال عندي CH3، يبقى ده على طول ايه، يبقى مس هو اول واحد، هو عندي كربونة واحدة، يبقى بقول عليها ميثان. ليه قلت ميثان؟ عشان خاطر هي كربونة واحدة ومتصل بيها CH3 او CH4. تمام. ده اول حاجة عندي. طب بعد كده ايه، بعد كده لو لقيت عندك CH3 بقول عليها ايه بقى، بقول عليها مجموعة ميثايل. يبقى انا لو انا عندي مثلا فرع مشترك عندي في الرابطة او في المركب بتاعي كله، بشيل الان دي وبحط واي ال. يبقى انا عندي لو CH4 يبقى ميثان، لو انا عندي ده CH3 بقول عليها ميثايل. طب انا لو انا عندي CH3 CH2 يبقى ده ايه، ده ايثان. طب انا لو انا عندي في حلقة مثلا وقلت لك CH3 CH2 دخلتهم مثلا كفرع عندي في مركب، يبقى هتبقى ايه، هتبقى ايثايل. تمام. يبقى انا عندي لما بدخل المركب بتاعي ده في الحلقة بتاعتي، يعني مثلا هقول ايه، هقول مثلا 2 ايثايل، 3 مثلا ايثايل، يبقى انا الفكرة ايه، الفكرة انا قلت عندي عشان هو فرع شلت الان خالص وضفت له واي ال. تعالى بقى ايه اقول لك بقى التسمية دي احنا بنسميها ازاي. بص يا سيدي، اول حاجه انت بتختار اطول سلسله كربونيه. يعني انت بتبص على المركب بتاعك وتقعد ترقمه من فوق لتحت ومن اليمين للشمال، عشان مثلا لو جه مثلا كتب لك مركب كبير هتبص هتلاقي ممكن تلاقي المركب لما تعديته ناحيه اليمين وعديته ناحيه الشمال هتلاقيهم زي بعض، ممكن لما تعد من فوق تلاقيه كبير. فاحنا بنختار يعني كل السلاسل الكربونيه اللي انت ممكن تتخيلها وبتعدها، يعني بتعدها من اليمين مره، بتعدها من الشمال مره، من فوق مرة، من تحت مرة. يبقى أول حاجة أنت بتختار أطول سلسلة كربونية. طب تاني حاجة بقى بعمل ايه يا دكتور؟ تاني حاجة انت بتختار ايه بقى، بتختار يعني مثلا وليكن الفرع مثلا، بتشوف اقرب نقطة الفرع ده ايه، يعني ايه، يعني مثلا وليكن انا اخترت مثلا بسيط، لقيت عندي المركب بتاعي من اليمين نفس العدد بتاعه من الشمال، بس انا ايه بقى، بس انا عندي لو في اليمين هيبقى 2 ميثايل، اما لو انا جيت عديته من الشمال هيبقى كام، هيبقى 4 ميثايل. هل هختار الاتنين ولا هختار الاربعة؟ يعني وليكن فرضا يا دكاترة أنا مثلا عندي الفرع ده بسيط، لقيت عدده من يمين، ولما جيت أعدي مثلا المركب بتاعي بسيط لقيت العدد من يمين هو نفس العدد من الشمال. بس أنا الفكرة الوحيدة يعني مثلا هنا 5 وهنا 5، بس الفكرة الوحيدة أن أنا لما جيت أبص عندي على الفرع اللي هو الميثايل مثلا CH3 لقيته على الناحية يمين، على الناحية اليمين هو على الكربونة التانية، ولما جيت أعده على الناحية الشمال لقيته على الكربونة الرابعة. هل ينفع أخده على الناحية التانية ولا الناحية يعني هاخده على الكربونة التانية ولا هاخده على الكربونة الرابعة؟ لا، هاخده على الكربونة التانية عشان أقول 2 ميثايل، مش ينفع أقول 4 ميثايل. تمام. طب انا عندي الامثله ايه، قال لي انت عندك CH3 CH2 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 CH3 اللي هو المركب ده. طب انا عندي كام كربونه، عندي 6 كربونات. طب انا 6 كربونات بتاعتي هتبقى ايه، ميس اس بروب بيوت هيكس بنت هيكس. تمام. يبقى انا لو عندي 6 كربونات هتبقى عندي هيكسان. طب انا عندي ده الكين يبقى هيكسان. تمام. ده اول نقطة. يبقى انا كده سميت المركب الاساسي. طب انا عندي فيه فرع اللي هو مرموز له باللون الاحمر ده. طب انا الفرع بتاعي على ايه، على الكربونة التانية، هقول عليها ايه بقى، هقول عليها 2 ميثايل هيكسين. تمام. ده اول نقطة. طب تاني حاجة اللي جنبها عندي وليكن مثلا سلسلة. تمام. وبسيط اهو نفس اللي بقولك عليها، تختار اطول سلسلة كربونية. انا عندي مثلا مركب اللي جنبه CH3 CH2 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 وبسيط على الكربونة رقم 5 لقيت ايه بقى، سوري، على الكربونة رقم 3 لقيت متصل بيها CH2 CH3. هل ينفع انا اعد عندي اللي هو العدد الكربونات اللي على استقامة واحدة؟ قال لك لا، لو انت عدت على الكربونات اللي على استقامة واحدة هتبص هتلاقيهم 1 2 3 4 5 6، هتبص هتلاقيهم 6 كربونات بس. اما انت لو جيت اخدت الفرع عندك لتحت ونزلت بيه كده، تمام، اللي هو ما انت اخترت بقى اطول سلسلة كربونية لتحت، فهتبص هتلاقي عندك ايه بقى، هتلاقي عندك ان الكربونات بتاعتك بقت 7.
فانا عشان كده بقولك اختار اطول سلسله كربونيه. تمام، وانا هديكوا امثله دلوقتي. طب انا بقى بعد ما اخترت مثلا اطول سلسله كربونيه، بعد كده بعمل ايه بقى؟ بعد بقى ما اختار اطول سلسله كربونيه بشوف الفرع ده. فانا لما لقيت عندي اللي هو الفرع بتاعي بقى 7 كربونات، فانا بعد ما كان 7، بعد ما كان 6، لو انا عديتها على استقامه واحده، لا بقوا 7 كربونات. فبقى 7 كربونات هتبقى ايه؟ هتبقى هبتين. تمام، هبتين. طب انا مثلا عندي هيبقى الفرع بقى هيبقى على الكربونه رقم كام؟ هيبقى على الكربونه رقم 3. اقول عليه ايه بقى؟ اقول عليها 3 ميثايل هبتين. تمام، يبقى انا اول حاجه بختار اطول سلسله كربونيه. تاني حاجه بشوف عندي الفرع بتاعي ده ايه اقرب كربونه ليه. تمام، ده اول نقطه. تاني نقطه عندي بيقول لي ايه؟ بيقول لي لو انت عندك 2 سبستيتيوشن بتختار ايه بقى؟ يعني مثلا ولكن عندي ايسايل وعندي ميثايل، طب انا برقم ايه الاول؟ بترقم عندك او يعني او انت مثلا لما بتكتب عندك بتكتب اللي الحروف الابجديه بتاعته اقل. يعني ايه؟ يعني مثلا ولكن انا في المركب بتاعي ده عندي 2 ميثايل وعندي 4 ايسايل. تمام، فانا في الحاله دي هكتب 2 ميثايل 4 ايسايل؟ لا كده غلط. انا لما بكتب عندي المركب او بكتب عندي العنصر اللي الحروف الابجديه بتاعته قبل التاني. يعني عندي حرف الاي بتاع الايسايل قبل حرف الام، فعشان كده بكتب 4 ايسايل 2 ميثايل. يبقى واضحه دي؟ يبقى انا حتى وانا بكتب لو انا عندي ايسايل وميثايل على نفس المركب بكتب الايسايل الاول قبل الميثايل. طب انا مثلا عندي مثلا بروبايل او عندي مثلا بيوتايل، طب انا هكتب البيوتايل ولا هكتب الايسايل؟ يبقى انا هعرف اشوف الاي بي سي دي اي، يبقى لا، يبقى انا هكتب البيوتايل وبعد كده هكتب الايسايل. يعني الفكره ان انا بكتب الاول اللي هو العدد او العنصر اللي هو حروف الابجديه في الحروف الابجديه الاول، فانا عشان كده كتبت الايسايل قبل الميثايل. حتى هنا برضو الدليل على كده عندي مثلا رقم 5 قال لي ايه بقى؟ قال لي انت عندك رقم 3 عندك ايسايل وميثايل. طب انا هكتب من الاول؟ لا، تكتب الايسايل الاول وبعد كده تكتب بعد كده. كمان من ضمن الحاجات الأساسية اللي نختارها في النيومن كلتشر بتاعتنا أثناء التسمية، إن أنت لو عندك حاجتين مثلا، يعني لو عندك مثلا 2 نفس الفرع، يعني عندك مثلا مثال مثلا على الكربونة التانية أو التالتة والكربونة الرابعة والخامسة كده، أو عندك كذا مثال. فاحنا مثلا لو عندنا مثلا 2 مثال أو جروبين أو 2 إيسايل، المهم جروبين نفس الاستراكشر بتاعه. تمام، في الحالة دي بقول عليها ايه بقى؟ اقول عليها داي كذا. يعني لو عندي 2 ميثايل فبقول عليها داي ميثايل، لو عندي 2 ايسايل فبقول عليها داي ايسايل، لو عندي مثلا بيوتايل يبقى داي بيوتايل كده. طب انا لو عندي 3، يعني عندي مثلا 3 والثلاث افرع ده يعني شبه بعض، يعني بس في الحاله دي بقى اقول عليه ايه بقى؟ يعني مثلا لو عندي مثلا ميثايل ناحيه دي، ميثايل ناحيه دي، وميثايل ناحيه دي، فاقول عليه ايه بقى؟ فاقول عليها تراي ميثايل. وطبعا قبلها لازم اكتب عندي الفرع ده موجود عندي على الكربون رقم كام. يعني عندي مثلا زي كده في اول مثال هلاقي الكربونة عندي التانية عليها ميثايل، الكربونة مثلا التالتة هيبقى عليها برضو ميثايل، فاقول ايه بقى؟ فاقول 2 و3 داي ميثايل. داي ميثايل ايه بقى؟ ايه الفرع الرئيسي عندي بتاعي؟ اللي هو بيوتين، فبقول عندي 2 و3 داي ميثايل بيوتين. طب اللي بعده عندي على الكربونة التانية والتالتة ورابعة، فبقول عليها 2 3 4 تراي ميثايل. طب تراي ميثايل ايه بقى؟ تراي ميثايل بنتين، عشان عندي 5 كربونات، ده الفرع الرئيسي بتاعي. طب اللي بعده يبقى انا الاول بعمل التسميه بتاعت الاساسيه. تمام، طب وبعد كده بشوف عندي الفرع عندي كام وكام فرع. تمام، طب والفرع ده التقسيمه بتاعته، يبقى اول حاجه بختار اطول سلسله كربونيه. بعد كده انا بختار عندي بعد كده ايه؟ بختار عندي الفرع الاقرب. تمام، الحاجة القريبة للفرع. يعني لو عندي مثلا المثال على التالتة ورابعة، فلا أنا أختار المثال عندي اللي على التالتة أولى. تمام، طب انا لو عندي بختار بقى ايه؟ لو عندي ايسايل وعندي ميثايل بكتب من الاول. بتكتب عندك الايسايل، بتكتب الايسايل ليه؟ عشان خاطر ده اقرب ده، لاني بكتب عندي الالفابيتيكال. تمام، طب انا لو عندي مثلا 2 مثلا عندي كذا مثلا 3 ميثايل او 3 ايسايل عندي على الفرع الرئيسي بتاعي، ففي الحاله دي هقول ايه؟ لو عندك 2 هتبقى داي، لو عندك 3 تبقى تراي. تمام، لو عندك اكتر من كده تبقى ايه؟ تترا. تمام.
طب بقول ايه بقى، بقول ان انا لو انا عندي تمام، يعني لو انا عندي فرق، يعني لو انا عندي الحلقه لسه قايله لك دلوقتي، لو انا يعني عندي مثلا وليكن زي التشين عندي اللي هو بتاع تحت رقم 7، لو انا عديته مثلا من اول للاخر هبص الاقيه 7 كربونات، ولو انا عديت اخدت عند الحلقه التحت او الفرع بتاعي لتحت كده هبص الاقيه 7. فانا عندي كده ايه، فانا عندي كده الاتنين عددهم زي بعض، يعني لو انا عديت 1 2 3 4 تمام، ونزلت عندي تحت اللي هو باللون الأحمر ده 5 6 7، وعندي أصلا اللي باللون الأزرق ده 7، يبقى أنا عندي 7 و7. فالفكرة عندي هيبقى ده إيه، ده عبارة عن هبتين. طب أنا في الحالة دي بقى أنا عندي عندي مثال على الكربونة التانية، وعندي مثال على الكربونة التالتة، وعندي مثال على الكربونة الخامسة، وعندي اللي هو البروبايل عندي على الكربونة رقم 4. ففي الحالة دي بقى ايه، عندي الام قبل البي تمام. فانا في الحالة دي بقى هسميها ايه، هقول عندي 2 3 5 تراي ميثايل. طب انا عندي بقى البروبايل اللي هو البي التقيلة دي طبعا بتبقى بعد الام، هتبقى كام يعني، هقول عليها 4 بروبايل هبتين تمام. يبقى انا عندي اول حاجة بقسم حسب اطول سلسلة كربونية، وبعد كده بشوف ايه الاقرب للفرع بتاعي، بشوف عندي التقسيمة الفابيتيكال تمام، يعني بكتب الاول الحروف الفابيتيكال، وبعد كده ايه يعني بشوف مين اللي قبل التاني، وبناء عليه بكتب عندي في التسمية بتاعتي. وكمان بشوف عندي الاتنين مثلا، الاتنين شبه بعض مثلا فبقول عليها داي، التلاتة مثلا شبه بعض بقول عليها تراي، 4 شبه بعض بقول عليها تترا تمام. برضه عندي جزء تاني مهم، هو عندي ايه بقى، هو بيقول لي مثال مثلا على كده، بيقول انت عندك وليكن اللي هو عندي هنا اللي هو 2 و3 و5 تراي ميثايل هيكسين تمام. طب ليه بقى مش بقول 2 و4 و5؟ لأني بقول لي بقى انت بتختار الترتيب او اطول سلسلة كربونية، وفي نفس الوقت السلسلة الكربونية دي بتختار لك الحاجة القريبة منك للفرع. يعني مثلا لو انا عندي 2 3 و5، ولو اخترت السلسلة التانية هتبقى 2 4 5، لا انا مش هختار 2 4 5، هختار 2 3 5. بعد كده عندي اللي هو الايه بقى، عندي البرانشد الكال جروب تمام. انا قلت لك الفرق بين الايزوبروبايل والايزوبنتال والحاجات دي كلها. انت عندك الاول سي اتش في النص، وبعد كده بتبص تلاقي الايه الاتنين اللي على الحرف دول شبه بعض. طب انا بقى برضو حاجه مهمه برضو عايزه اوضحها لكم، انه ممكن ما يجيبلكش اصلا استراكشر اللي هو سي اتش 3 سي اتش 3، امال ممكن يجيب لي ايه يا دكتور، ممكن يجيب لك اصلا الصيغه الجزئيه بتاعها. يعني ايه، يعني يجيب لي اللي هو الرسمه دي بالظبط كده، ويجي يقول لي لا ده انا مش هجيب لك الاستراكشر كده، لا ده انا هجيبه لك C3H7. يبقى انت بقى في الحاله دي بقى هتعمل ايه، انت بقى هترسم الC3H7، وهتبص هتلاقي عندك CH3 الناحيه دي، CH3 الناحيه دي، وCH في النص. فانت تيجي تقول لي خلاص يا دكتور طالما انا عندي C3 يبقى ده ايه، يبقى ده يبقى ده بروب مس اس بروب تمام، يبقى ده بروب عشان خاطر عندي 3 كربونات. طب انا عندي H7 يبقى ده ايه، يبقى ده بروبايل. طب انا هقول لك ده يا دكتور، انت راسم عندك الحلقه في النص كده، يعني عندك الفرع عندك تحت، فيبقى عندك ايه، يبقى عندك ايزوبروبايل تمام. يبقى انا عندي ايزوبروبايل مهمه سي اتش 3 الناحيه دي، سي اتش 3 الناحيه دي. هو عباره عن ايه، عباره عن اني بثبت عندي جزء معين هو السي اتش مثلا، وبعد كده اللي قبله واللي بعده بيكونوا شبه بعض، بيكونوا متقاربين من بعض تمام. عندي بقى ما عدا النيوبنتايل هو عباره عن سي، كل الاربع حاجات اللي حوالين عندي اللي هو الرابطه سي او الكربونه سي بيبقى عباره عن سي اتش 3 4 مرات تمام كانها متكرره، فبقى لها نيو بنتايل. طب ليه بنتايل، عشان خاطر عندي 5 ذرات كربون. بعد كده بقى ندخل على الكلاسيفيكيشن بتاعه الهيدروجين. قال لي عندي اللي هو الرابطه او ذره الهيدروجين بتاعتي دي بتنقسم لكذا نوع. ممكن تبقى عندي لو هي متصله بكربون اولي او برايمري فبقول عليها هيدروجين برضه برايمري. طب لو هي متصله بكربونه سكندري بقول عليها سكندري. طب لو هي الكربونه بتاعتي اللي هو تيرشري يبقى برضه هتبقى ايه، هتبقى عندي تيرشري او عندي كواترنري. يبقى انا عندي 4 انواع يبقى برايمري او سكندري او تيرشري او كواترنري. طب ايه بقى اللي يخليني بقى افرق بينهم، عشان ده واضح، عشان ده مهم، وده مهم برضه في الامتحان. لو جه قالك سي اتش 3 يعني سي مرتبط معاها 3 اتشات مرتبطين مع بعض في السي، يبقى ده عبارة عن ايه، يبقى ده عبارة عن برايمري كربون تمام. ليه، لان الكربونة دي اصلا مرتبطة ب4 هيدروجينات. طب انت عايز اكتر من كده تمام. يبقى انا عندي الكربون اصلا مرتبط بيها 3 هيدروجين، فبقول عليها برايمري هيدروجين وبقول عليها برايمري كربون تمام. طب انا لو انا عندي الكربونة دي متصل بيها 2 هيدروجين بس بقت CH2 بقول عليها ايه بقى،
يبقى دي عبارة عن secondary. يبقى مجموعة اللي هو الميثيلين اللي هو CH2 دي هتبقى ايه؟ دي هتبقى secondary. طب انا لو انا عندي الكربونة متصل بيها هيدروجينية واحدة بس، تمام، اللي هو CH، هتبقى tertiary. طب انا لو انا عندي الكربونة مش متصل بيها ولا هيدروجينات كده، يعني ما في مش متصل بيها ولا هيدروجين، هتبقى ايه؟ بالعكس متصل بها الكايل، هتبقى CR مثلا. هتبقى في الحالة دي ايه؟ في الحالة دي هتبقى كواترنري. يبقى انا عندي بقسم عندي انواع الهيدروجين بناء على الكربونة دي مع كام هيدروجينية. يبقى لو الكربونة متصل بيها 3 هيدروجين CH3 يبقى برايمري، لو CH2 يبقى سكندري، لو CH يبقى تيرشري. لو انا عندي سي بس مش متصل بيها ولا اتشاية هتبقى كواترنري. يبقى سهلة اهي، تمام. بعد كده ندخل عندي على النومنكلتشر بتاعة السايكلو الكين. طبعا انا لسه قايله لك دلوقتي ان عندك الصيغة بتاعة السايكلو الكين عبارة عن ايه؟ عبارة عن CnH2n. عندي مثلا زي على كده ايه، مثلا عندي اللي هو لو رسم لي مثلا حلقة ثلاثية وطبعا ما فيها دبل بوند ولا اي حاجة، يبقى ده عبارة عن ايه؟ بقول عليها سايكلو هكسين. طب لو حلقة رباعية يبقى سايكلو بيوتين. طب لو حلقة خماسية سايكلو بنتين، وهكذا، تمام. يبقى سايكلو والحلقة بتاعتي، تمام. طب بعد كده بقى ببص يبقى برسم بقى اللي هو التفرعات بتاعتي ايه. لو بصينا على اول شكل عندي هبص CH3 وانا قلت لك لو في اي حاجة فيها CH طبعا ده عبارة عن برايمري ولا سكندري ولا تيرشري. انا هتقول لي يا دكتور طب ما هي فيها اتش واحده بس، يبقى ده ايه؟ يبقى ده تيرشري، تمام، ده CH. اما انا عندي CH3 هتبقى ايه؟ هتبقى برايمري. المهم انا عندي دلوقتي CH، وانا قلت لك لما يبقى عندك CH في النص تبدا تفكر ده ايزو ايه. لو انت عندك الناحيه دي تبدا تعد بقى عندك كام كربونه. لو انت عندك 3 كربونات في المركب يبقى ده ايزوبروبايل، يبقى ده هقول عليها ايزوبروبايل سايكلو هكسين، تمام. طب تاني نقطة عندي ايه؟ عندك الميثايل في ناحية والايثايل في ناحية. طب انا بقى هبدأ الاول بايه؟ هبدأ بالميثايل ولا الايثايل؟ انا قلت لك تبدأ بالالفابيتيكال بتاعتها في الاول. يعني عندي الايه هتبقى قبل حرف الام، فبالتالي هبدأ الاول بالايثايل. هبدأ الاول بالميثايل وهبدأ ارقم. يبقى انا عندي الايثايل هيبقى رقم 1 والميثايل هتبقى رقم 3. هتبقى تقول لي ايه بقى؟ هتقول لي 1 ايثايل 3 ميثايل سايكلو ايه؟ سايكلو هكسين. اللي بعده عبارة عن ايه؟ عبارة عن كلورو سايكلو بنتان. طب اللي بعده عندي دلوقتي Cl كلور، وعندي مجموعة مثال ومجموعة إيثايل. بص خدها قاعدة كده، أول حاجة تبدأها وحتى تبدأها في الكتابة هو عبارة عن ايه؟ هقولك أول حاجة تبدأها عندك وانت قاعد بتعد دلوقتي، هتعد عندك ايه؟ هتعد عندك الميثايل، تمام. يعني دلوقتي هتعد عندك الميثايل. هبدأ بقى رقم عندي في الميثايل ومع الإيثايل ومع الكلورو. بصوا هو اساس ان انا اول ترقيم بيبدا عندي ببدا بالهالوجين هو الفلور والكلور بروم واليود، ببدا ارقمه الاول وبعد كده بروح على الايثايل والميثايل. بس على حسب المثال موجود عندنا هو رقم الكلور رقم 4 وبدأ الترقيم عندي من اول ميثايل، فيبقى 4 كلورو 2 ايثايل 1 ميثايل سايكلو هكسين. طب واللي بعده عبارة عن ايه؟ اللي بعده عبارة عن فينول. هقول لك لا غلط، ليه بقى؟ لان مفيش عندي اي كونجوجيشن، ففي الحاله دي بقول عليه ايه بقى؟ هقول عليها سايكلوهكسانول عشان خاطر فيها او اتش في الاخر، تمام. يبقى انا بقى هبدا عندي هتبقى عباره عن 2 كلورو سايكلوهكسانول. بعد كده قال لي في حاجه اسمها كونفورمز ده عباره عن ايه؟ قال لي هو عباره عن اني بشوف عندي الشكل بتاعي ده الاشكال بتاعته في الفراغ بيبقى شكلها ايه، تمام. طب انا مثلا لو جبت الشكل بتاعي مثلا وقلبته مثلا بزاوية 60 هيحصل له ايه؟ لو جيت مثلا رجعته للزاوية 60 بتاعته تاني عملت له روتيشن مثلا ب60 هيحصل له ايه؟ فهو ده عبارة عن الكونفورمز بتاعه، عبارة عن اني بشوف الروتيشن والروتيشن ده بيعمل لي ايه في الاستابيليتي. فهو جاب لي بقى مثال على كده ايه؟ جاب لي مثال على كده الإيسين، وجاب لي الاول شكل مركب بالشكل اللي هو الهورس تشين، تمام، اللي هو شكله شبه ايه؟ شبه الحصان كده بالظبط. وجاب لي قال لي ايه؟ قال لي خلاص انا هعمل له روتيشن. جاب لي شكل اللي هو تروزينال سترين ده وقال لي خلاص انا اعمل له روتيشن، تمام، عن طريق نومان روتيشن، تمام. فبصيت لقيت ان عندي في النومان روتيشن عندي اللي هو اتش واتش واتش اللي هي باللون الازرق ده عبارة عن كربونة. طب الكربونة عندي اللي وراها هتبص هتلاقي عندك الكربونة التانية مستخبية ورا، فعشان كده انا مش شايفاها. يبقى انا عندي عبارة عن الدايرة دي عبارة عن كربوتين، كربونة اللي هو على المحور بتاع اللي بالازرق ده، وكربونة عندك على المحور اللي موجودة عندك بالاحمر ده، بس هي مش موجودة عندك في الصورة.
بعد كده جاب لي مثال على كده البيوتين. هنوضح بقى البيوتين. هنبص عندي للرسمة اللي تحت او للشكل البياني، تمام. هتعرف ايه بقى؟ هتبص هتلاقي عندك السي اتش 3 في ناحية والسي اتش 3 في الناحية التانية، فهتبقى عبارة عن انتي عشان خاطرهم عكس بعض، بقول عليها استجر. يبقى انا عندي المركب بتاعي مستقر والمركب بتاعي عشان مستقر طاقته قليلة، فعندي استجر. بعد كده عملت ايه؟ بعد كده عملت روتيشن 60 درجة وخليت عندي السي اتش 3 والاتش عندي قريبين من بعض، فبقى شكل عبارة عن ايه؟ عبارة عن اكليبس، تمام. ده هو الاكليبسد، وفي الحالة دي لسه ستيبل والطاقة عالية. بعد كده عملت ايه بقى؟ بعد كده نزل عندي لتحت، خليت النزاوة ما بينهم تبقى حوالي 45 ل30 درجة، فبقت عبارة عن ايه؟ عبارة عن اوتش، او عبارة عن جاوتش، سوري، عبارة عن جاوتش. ده عشان خاطر ايه؟ عشان خاطر انا عندي السي اتش 3 والسي اتش 3 التانية قريبين من بعض، بس في نفس الوقت هما مش ايه، هما مش يعني هما مش بيحصل بينهم تنافر. يعني هي عبارة عن من نوع الاستجرد، بس هو مش انتي، يعني مش الاتنين عكس بعض، تمام. تمام، عشان خاطر السي اتش 3 والسي اتش 3 التانية قريبين من بعض. بعد كده حصل ايه؟ بعد كده وصل لي الاكليبس، وبعد كده نزل لي تاني تحت لحد ما وصل لي في الاخر خالص الاستجر، تمام. يبقى معنى استجر ان انتي يعني عندي سي اتش 3 والسي اتش 3 عكس بعض خالص في الاتجاه. اما معنى الاكليبس ان الاتنين قريبين من بعض، ان السي اتش 3 ممكن تلاقي لازق فيها اتش، ممكن تلاقي فيها السي اتش 3 وهكذا، تمام. طب عندي اللي هو الجوتش عبارة عن ايه؟ عامله بالظبط زي الاستجرد، بس الفكرة ان الاتنين يعني عادي ممكن يكون على نفس الناحية، تمام، مش اللي هو مش عكس بعض خالص. طب الستاجر ده عندي مور ستيبل بس لو انرجي، اما عندي الاكليبس ليس ستيبل ومور انرجي. اما عندي اللي هو الجوتش عباره عن ايه؟ عباره عن ليس ستيبل وطاقه اعلى شويه من عندي من الستاجر. هنا بقى بيقول ان الكونفرميشن بتاع السايكلوكسين رسمته بطريقتين. رسمته بطريقه التشير اللي هو طريقه الكرسي، وبعد كده عملت في ايه؟ لما رسمته بطريقه الكرسي لقيت ان هو ايه؟ مور ستيبل والحاله زي الفل. وبعد كده عملته بطريقه نومن طبعا، بس لقيت ايه بقى؟ لما رسمته بطريقه التشير عندي بتاعي، وبعد كده عملت عندي رينج فليبنج، لقيت ايه بقى؟ لقيت ان انا رسمته بطريقه البوت، يعني شبه القارب كده بالظبط. طب انا لقيت ايه بقى وانا برسمه بطريقه القارب؟ لقيت عندي ان عندي اللي هو الاتش اللي على الكربونه الثالثه، تمام، والاتش عندي اللي على الكربونه الاولى. هبص عندي اللي هو في الشكل اللي هو من ناحيه الشمال كده، هبص الاقي عندي اتش على الكربونه دي وليكن دي رقم 1، وعندي الاتش اللي هو بتاعه الكربونه رقم 3. لقيت ايه بقى؟ لقيت ان الاتنين دول بيحصل ما بينهم حاجه اسمها ريبالشن، يعني بيحصل ما بينهم تنافر. فعشان خاطر الهيدروجينيه دي والهيدروجينيه دي حصل ما بينهم ريبالشن، هو ده السبب ان خلى عندي شكل البوت بقى ليس ستيبل. يبقى لو سألني قال لي وليكن السايكلو عندي هكسين، لما جيت رسمته بشكل تشير كان ايه؟ كان مور ستيبل عن اللي هو البوت تشين. طب انا يا دكتور هيجي لي مثلا الاسئله فيهم ازاي؟ هيجي يقول لك مثلا مثال مثلا، ويجي يقول لك ده شكله ستاجرد ولا شكله كليبسد مثلا، او يجي مثلا يجيب لك مركب ويجي يقول لي ده، طب انا مثلا انهي واحد فيهم مور ستيبل؟ او يجي مثلا ام سي كيو ويجيب لك مثلا شكله هو اكليبسد ويقول لك ده مور ستيبل، صح ولا غلط؟ يبقى احنا ناخد بالنا ونركز كويس قوي. يبقى احنا عارفين ان عبارة عن الستاجرد يبقى الاتنين عكس بعض انتي، اما انا عندي الاكليبسد بيكونوا قريبين من بعض، بيحصل بينهم حاجة اسمها تنافر، تمام. عندي شكل اللي هو التشير شبه الكرسي كده بالظبط، وعندي شكل البوت اللي هو شكل القارب. بعد كده ندخل بقى على تصنيع عند الألكين، ومن أول هنا بقى نبدأ بقى نعمل جداول يتكاترة في المذاكرة وكده، ونبدأ نركز ونبدأ نحفظ التفاعلات دي كويس. قال لي أول حاجة هو عبارة عن إني بحضر الألكين عن طريق إيه بقى؟ عن طريق الألكين. طب بعمل إيه؟ بحط عندي بكسر الرابطة بتاعة الألكين وأحط له هيدروجين. يعني بعمل إيه؟ بتحط عندك H2، بس طبعا عامل حفاظ عندك البلاتين أو النيكل، وعندك سولفنت. أول ما بتحطها عندك على الألكين وليكن مثلا عندك إيثين، هيبقى بيكسر عندك الرابطة وهيبقى عندك ايه؟ وهيبقى عندك ايثان. يبقى عشان تحضر ايثان من الايثين بتعمل ايه؟ بتحط له هيدروجين. ده اول نقطة. طب انا عندي ايه؟ يبقى انا عندي النيكل، عندي مثلا اللي هو البي تي ده حفظ والاتش 2 ده حفظ، تمام. عندي مثلا ممكن استخدم ايه عوامل حفاظة تانية؟ ممكن تستخدم عندك نيكل زائد اللي هو C2H2OH في 25 سيليزيوس و50 دقيقة. يبقى انا عندي العوامل الحفاظة ده احفظها، اما تحط عندك ال H2 في وجود البلاتين او النيكل عندك على السولفنت، هيكسر لك الرابطة اللي هو الباي دي، وهيحط لك هنا هيدروجيناي وهنا هيدروجيناي. ده اول حل. طب ايه ممكن اعمل ايه بقى يا دكاترة؟ ممكن تعمل عندك وليكن في مسألة يجي يقول لك مثلا انت عندك هالايد، عندك وليكن مثلا ايزو بنتايل مثلا برومايد، تمام. طب انا بقى هحضر بقى الايزو، هحضر لي ايزو بنتايل او هحضر لي بنتين. هتعمل ايه بقى؟
انت في الحاله دي بقى الهالايد اللي موجود عندك اللي هو البروميد او الفلورايد او الكلورايد، اي بروميد عندك ايا كان، بتعملوا ايه بقى؟ بتفاعلوا مع حاجه اسمها زنك. طب زنك كده لوحده لا، زنك في وجود اتش موجب يعني في اسيدك ميديا. ليه بقى في وسط حامضي؟ اول حاجه عشان خاطر انا عندي الوسط الحميدي ده هيفعل مع الالكايل وهيديني الاتش اللي هو محتاجه الالكايل، وعندي بقى في نفس الوقت عندي ايه؟ عندي الهالايد هيروح مع زد ان وهيكون له مركب تاني. ازاي؟ يعني هيبقى عندي وليكن عندي 2 ايزوبنتايل بروميد، هبص الاقي عندي اللي هو الزد ان هتاخد البي ار ده لوحدها، وعندي اللي هو الاتش موجب اللي هو اللي كانت في الاسيدك ميديا هتروح عندي على اللي هو الاتش، عندي اللي على الاتش 2 على سي اتش 2 هتبقى سي اتش 3، وكده هكون الايزوبنتايل. تمام. تمام. يبقى اول حاجه عندي هيدروجينيشن، وبعد كده عندي ايه؟ بعد كده عندي الريدكشن بتاع الالكايل هالايد. ليه عملت له ريدكشن؟ عشان خاطر اخدت الهالايد وكونت في الاخر مركب ولكن زد ان اكس 2. تمام. ده اول ابلكيشن. طب تاني ابلكيشن عندي عن طريق الليثيوم داي الكايل كيوبريت، دي مهمه. طب يبقى انا عندي الليثيوم، يبقى نفصلها كده، عندي ليثيوم تمام داي الكايل كيوبريت، يبقى انا عندي داي الكايل، يبقى انا عندي ايه؟ اتنين الكالي، يبقى انا عندي ار2 تمام، ده اللي هو عباره عن داي الكايل كيوبريت يعني ايه؟ يعني سي يو. طب ليثيوم يعني ايه؟ ال اي. تمام. يبقى انا عباره عن ار2 سي يو ال اي، ده عباره عن الايه؟ الليثيوم داي الكايل كيوبريت. تمام. بعمل ايه بقى؟ بفعله مع الالكايل هالايد، بفعله مع الالكايل هالايد، ولكن مثلا سي اتش 3 مثلا سي ال. تمام. او مثلا زي الايزوبنتايل بروميد كده، هو ده عباره عن الكايل هالايد. تمام. بعمل ايه بقى؟ اللي بيحصل ببص بلاقي عندي الليثيوم خد الهالايد اللي موجود عندي، ولكن لو بروم مثلا خد هيبقى ال اي بي ار. تمام. طب انا عندي السي يو بقى ايه اللي هياخده؟ قال هياخد الكايل واحد بس. تمام. اللي هو اللي كان جنبه، يبقى الكيو ار هياخد الالكايل بتاعي، وبعد كده اتبقى لي ايه؟ بقى لي الار مع الار داش هيكون لي ايه؟ هيكون لي الالكين بتاعي. طب ايه بقى مثال على كده ايه بقى يا دكتور؟ طب قال لي بقى مثال على كده ايه بقى؟ يبقى انا هو عباره عن R2CuLi. تمام. يبقى R2CuLi. طب في وجود ايه؟ في وجود الداي ايثايل ايثر هيعمل لي ايه بقى؟ قال لي الليثيوم هياخد عندي الاكس بتاعي تمام زي الشكل اللي فات بالظبط، وعندي الكيو ار هياخد الار بتاعي، والار هتبقى مع الار التانية. طب قال لي مثال على كده ايه؟ مثال على كده عندي المركب بتاعي، عندي اللي هو البروميد وميس اس بروبيوت، بقى عندي بروميد بيوتين. تمام. قال لي بقى ايه بقى؟ قال لي انا حطيت عندي ليثيوم وحطيت عليه ايه بقى؟ دايثال ايثر، لقيت عندي ليثيوم حل محل البي ار. تمام. بقى ايه اللي حصل لي بعد كده؟ حطيت لقيت بسيط اللي هو السي يو ال اي اتفاعل عندي مع الايه؟ مع عندي اللي هو البيوتايل مع البروميد بيوتين. تمام. لقيت بقى ايه بقى؟ اتكون عندي في وجود برضو البروميد بيوتين، لقيت بسيط لقيت ايه عندي؟ لقيت عندي اللي هو السي يو اخدت عندي بسيط لقيت عندي هو البي ار بدأت اخدت ال اي يعني ال اي بي ار. تمام. ده طلعت بره، وبعد كده لقيت ايه بقى؟ لقيت عندي ان هو الالكين اللي كان مع السي يو ال اي ده اتفاعل عندي مع اللي هو اللي كان عامل حفاز عندي مع البي ار، وكون لي عندي ايه؟ كون لي عندي ادي كده عندي 4 حلقات، 4 حلقات الناحية دي، 4 حلقات الناحية دي بقى عبارة عن لونين. يبقى أنا بس دي مش هستخدمها في حالة الدبليكيشن، يعني أنا كل أنا عايزاك تعرفه أنت في حالة اللي هو ال R2CuLi إن ال Li بتاخد عندك إيه؟ بتاخد عندك البروميد أو بتاخد عندك الهالايد، والCu هتاخد عندك إيه؟ هتاخد عندك الألكايل، وبرضه عندك الألكايل هيبقى عبارة عن إيه؟ هيبقى ألكايل مع ألكايل. تمام. R مع الار داش. تمام. طب أنا لو في حالة مثلا أنا جيت قلت لك مثلا اعملها لي بخطوة واحدة، يعني ده عبارة عن إيه؟ طب قال لي بقى مثال على كده ايه؟ قال لك مثال على كده ايورو سايكلوهكسين. تمام. فعلته مع اللي هو سي اتش 3 الكل 2 سي يو ال اي. تمام. وبعد كده قلت ايه؟ عشان ما حدش يجي مثلا يقول لي الار 2 يبقى انا هعمل عندي تضاعف، هيبقى عندي ار وار يبقى اللي هو سي ار 2 سي يو ال اي. لا، انت بتحط عندك بس هو عبارة عن وليكن عندك ار 2 هتحط عندك ار واحدة بس في المركب، يعني عندك اللي هو سي اتش 3 لكل 2 سي يو ال اي هتحط عندك مكان الاي ومكان اليود هتحط عندك سي اتش 3 واحدة بس، عشان ما حدش يجي يقول لي لا انا هحط 2. تمام. تمام. في وجود ايه؟ في وجود الداي ايثايل ايثر. يبقى ناخد بالنا عندي في الاسيديك ميديا والداي ايثايل ايثر. طب عندي برضو مثال على كده ايه؟ مثال على كده عندك اللي هو البيوتين. تمام. وفي وجود عندي السي يو ال اي، وجود عندي اللي هو الفينايل ايودايد. لقيت عندي ايه بقى؟ لقيت عندي لسه ما تاخد عندي اليود، وبعد كده هيتكون عندي ايه؟ المركب بتاعي ده اللي هو كان كله 2 مش انا قلت لك R2CuLi هيتحط عندك مكان اليود. تمام. بس كده هيتكون عندك ايه؟ هيتكون عندك فينايل بيوتين. تمام.
بعد كده عندي الورتز رياكشن. وورتز رياكشن ده بقى ايه بقى فايدته او ميزته؟ انت بعد ما كان عندك الكيل واحد بس، لا هيبقى عندك 2 الكيل. يعني بتعمل ايه؟ بتعمل عندك دوبليكيشن عندك الالكيل في وجود الصوديوم وفي وجود حراره او دراي ايثر. تمام، يعني عندي ار اكس تمام و2 صوديوم، هيبقى عندي ار وهيبقى عندي الان ايه، هتاخد عندك الاكس اللي موجود عندك. ازاي؟ يعني عندي مثال على كده، نشوف مثال. قالك 2 CH3 CH2 Cl زائد ال Na، هيبقى عندك في الحالات دي ايه؟ ال Na هتاخد الCl، هي عبارة عن ملح الطعام، وبعد كده CH3 CH2 وبعدها جنبها CH2 CH3، بقى عبارة عن ايه؟ بقى عبارة عن بيوتين. طب انا عندي مثال برضو 2 برومو بيوتين. تمام، عملت ايه بقى؟ حطيت على 2 صوديوم في حرارة او في دراي ايثر، بصيت لقيت الشكل بتاعي ده، هعمله دبليكيشن الناحية التانية، فقال لي الشكل ده، هبص نفس الشكل ده يعني هعمله ايه؟ هعمله نفس الشكل تحته. يبقى انا كده عملت ايه؟ عملت عندي دبليكيشن. بعد ما كان عندي ستراكشر واحد بس، هيبقى ستراكشر تاني كمان. بعد كده هنتكلم على مميزات الطريقة دي، انها بتزود لي عدد الكربونز لو انا عايزة مثلا اعمل دبليكيشن لعدد الكربون اللي موجودة عندي. عيوبها بس انها اول حاجة انها بتخلي لي العدد يعني يعني ما انا بقول لك دبليكيشن الحاجة وضعفها، فبتخلي عندي الحاجة هي بس مجرد ايفن تشين، يعني بخلي عندي الحلقة بتاعتي يبقى ايه؟ زوجي، يعني واحدة يبقى ضعفها يبقى ايه؟ التانية. تمام، اما انا عندي بقى تاني برضو مشكلة انها ايه؟ انها مش بتخلي عندي العينة بتبقى ايه؟ بيور، يعني بتبقى عندي مشكلة عندي ان العينة بتاعتي ما بتبقاش بيور الكين. تمام، ندخل بقى على الطريقة اللي بعدها، هو عبارة عن دي كاربوكسيليشن. ازاي بقى؟ دي كاربوكسيليشن من اسمها كده. يعني دي كاربوكسيليشن انا عندي بشيل عندي مجموعة الكاربوكس جروب اللي هو COO، وبشيل عندي ايه؟ بشيل عندي COH اللي هو موجود عندي اللي هي ايه؟ بتاعة اللي هو الحمض دي كاربوكسيليك اسيد. تمام، فانا لما بشيل عندي COH وبعد كده بيتكون عندي المركب بتاعي، يعني لو الكين مرتبط بيها COH مثلا، تمام، يعني وليكن حمض او كده، بشيل من COH بيكون عندي الالكين. تمام، طب ده ايه بقى شرط التفاعل؟ شرط التفاعل هو صودا لايم وسي او NaOH درجة حرارة. تمام، قال لي طيب مثال على كده ايه؟ مثال على كده هو عبارة عندك مثال على كده البروبيوليك اسيد. تمام، لما بحط عليه كلبز او كلبز زائد الكتروليسيس بيشيل عندي COH وبتكون عندي الايه؟ مجموعة البروبين بتاعتي. اخر طريقه عندي هو عباره عن الكربونال كومباوندز. الكربونال دي جايه من اسمها، يبقى بشيل عندي CO بس، يبقى انا عندي دي كاربوكسيليشن بس، يبقى بشيل عندي الاتش، يبقى عباره عن COH. اما انا عندي اللي هو الكربونايل كومباوندز، تمام، بشيل عندي اللي هو CO بس. تمام، طب قال لي مثال على كده ايه؟ هنبص عندي اللي هو CH3C ده بوند او CH3 ده عباره عن مجموعه الاسيتون. طب انا هعمل ايه بقى؟ هشيل عندي CO، تمام، اللي هو عباره عن مجموعه الكربونال اللي موجوده عندي في الاستراكشر. بصيت لما لقيت عندي مجموعه الكربونات اللي موجوده عندي في الاستراكشر، بستخدم عندي وولف كيشنر ريدكشن. تمام، اللي هو في وجود عندي الالكالاين ميديا، يا اما بستخدم عندي اللي هو كليمنسون ريدكشن بس في وجود عندي الاسيديك ميديا. يبقى دي مهمه، كليمنسون ريدكشن بستخدمها في حاله الاسيديك ميديا، اما عندي وولف كيشنر ريدكشن بستخدمها في حاله الالكالاين ميديا. لما بستخدم ده بيعمل لي ايه بقى؟ قال لي بشيل عندي السي ده بوند او بتكون عندي بدلها H2، لان اصلا من بحط عندي ككاتاليست عندي فوق NH2OH او عندي ZnHG زائد Cl2. بس كده يا دكاترة، وبكده نكون خلصنا المحاضرة بتاعتنا، وان شاء الله استنونا في محاضرة جديدة، ويا رب تكونوا بس فهمتوا كده ان شاء الله. وفي كم ملخص كده انا كنت عاملها المحاضرة. لو في اي حاجة وقفت معاك او كده بعتولي على الواتساب وانا هبعت لكم الملخص ده. ملخص المحاضرة في حوالي 6 ورقات كده بس.